مرحبا بكم أصدقائي محبي السينما أينما كنتم، وحشتوني. عادة أهم أفلام كل سنة تنزل في الربع الأخير منها، هذا هو موسم الجوائز والأفلام الكبيرة. وبما أننا في سنة أظنها ستكون حافلة، قررنا اليوم أنه فيلمر سيتحدث عن أهم أفلام سنة 2022 المنتظرة. فجيب ورقة وقلم وسجل معايا. Let's go. فهذه القائمة يا صديقي جمعت لك 10 أفلام في قائمة صغيرة، اعتمدت فيها على أسماء المخرجين والنجوم الممثلين، واقتصرتها على الأفلام الروائية الحية، فما في وثائقيات ولا أنيميشن. وبما إننا ما شفنا أي من هذه الأفلام، فالقائمة ما فيها أفضلية ولا ترتيب، كل ال10 منتظرينهم بنفس الشغف. ويلا بينا نبدأ بكبيرهم الذي علمهم السحر. Movies are dreams that you never forget. Sammy? إخراج الأوسكاري ستيفن سبيلبرغ اللي آخر أفلامه كان ويست سايد ستوري العام الماضي. ذا فيبلمنز يحكي قصة مستلهمة من طفولة سبيلبرغ في عشق الأفلام. بطولة جابرييل لابيل، ميشيل ويليامز، بول دينو، سيث روغن. انعرض في مهرجان تورونتو السينمائي هذا العام وشال جائزة اختيار الجمهور، ومن المقرر أنه نشوفه في السينما نوفمبر القادم، فجهزوا نفسكم لتجربة بصرية سبيلبرغية لا تنسى. سايكولوجيكال دراما من ملك السايكولوجيكال دراماز الرهيب دارين أرونوفسكي، اللي رجع لنا بفيلم بعنوان ذا ويل. قصة رجل يعاني من وزنه الزائد ويحاول التواصل مع بنته الصغيرة. بطولة برندن فريزر وسادي سينك، إنتاج A24 برودكشن. عرض في مهرجان فينيس هذا العام، وننتظر صدوره للسينمات في ديسمبر المقبل. باردو، فيلم آخر لمخرج عظيم مستلهم من ماضي في عشق السينما، أليهاندرو غونزاليس إنياريتو. آخر فيلم له كان ذا ريفننت في 2015، وهنا يرجع لنا بعد فترة طويلة من الأفلام اللي باللغة الإنجليزية بفيلم بلغته الأم، فيلم مكسيكي يحكي قصة صانع أفلام وثائقية في رحلة مثيرة. بطولة دانيال كاتشو. عرض في فينيس هذا العام، وننتظر صدوره على نتفليكس في ديسمبر المقبل. وحشتني سينما أليهاندرو غونزاليس، وأعتقد أننا أمام فيلم جميل قادم. Harlem Sonny Larry. Didn't you and he used to be the best of friends? We're still the best of friends. No, you're not. Who says we're not? Sit somewhere else. تتذكروا بلاك كوميدي رهيب نزل في 2008 بعنوان إن بروج؟ لو تحب هذا الفيلم فأنا وإنت يا صديقي موعودين بفيلم من نفس المخرج مارتن ماكدونالد، وبطولة نفس الممثلين كولين فارل وبرندن جليسون، بعنوان ذا بانشي اوف إنشيرن. يحكي قصة صديقين تدهور علاقتهم بشكل مضحك. الفيلم شال جائزتين في مهرجان فينيس هذه السنة، أفضل نص وأفضل ممثل لكولين فارل، والمفروض نشوفه في السينمات أكتوبر القادم. وإنت لو شفت أداءات كولين فارل في آخر 5 سنوات صدقني ما تبغى تضيع له ولا أداء. أشوفك في السينما في أكتوبر. You don't think I'm a bad person? بونز اند اول، نعم هذا هو فيلم تيموثي شالامي الفائز بجائزة أفضل إخراج في مهرجان فينيس. إخراج الإيطالي لوكا غوادينينو، رعب ورومانسية، استقبلت نقديا بشكل جيد، والمفروض نشوفها في السينمات في نوفمبر. عندي مشاعر مختلطة، بس إني من المنتظرين. When I first moved to LA, signs on all the doors said, no actors or dogs allowed. I changed that. And now, y'all ready for something different?
الآدمي اللي عطانا ويبلاش ولا لا لاند يرجع بفيلم وقصة ملحمية تدور أحداثها في عشرينات هوليوود، فترة تحول الأفلام من الصامتة للمتحدثة، وبطقم ممثلين ضخم أهمهم براد بيت ومارغو روبي. حيبدأ عرضه في نهاية ديسمبر في الولايات، يعني غالبا حيوصلنا بداية السنة الجاية، وأنا متحمس جدا جدا. باختصار لأني أحب كل أعمال ديميان شازيل وعندي أمل كبير في بابلون. We didn't do anything. Why would you possibly think that was us? Well, there's not too many people that fit the description of a doctor looking for his eye on the ground with his black attorney. Columbia Law School. دكتور، ممرضة ومحامي هم المشتبه فيهم الرئيسيين في جريمة قتل في الثلاثينات. إخراج ديفيد أو راسل اللي آخر أفلامه كان جوي 2015، وبطقم ممثلين ضخم أيضا، كريستيان بيل، مارغو روبي مرة ثانية، ديفيد واشنطن، مع ظهور خاص لروبرت دينيرو. من المخطط أنه ينزل في أكتوبر القادم. مخرج رهيب، ممثلين رهيبين، وقصة شكلها مثيرة. ما في أي سبب ما حيخلي أمستردام يكسر الدنيا. Like a complete failure. If I'm like this, it's your fault. What have I done? What's my fault? Haven't I always done everything for you? I have the right to reinvent my life. It is my life. في عام 2020 جانا بأول أفلامه بعنوان ذا فاذر، ونجح نجاح باهر، وجاب لأنثوني هوبكنز أوسكار أفضل ممثل. وهذه السنة يعود بفيلم ذا صن، بطولة هيو جاكمان ولورا ديرن، ويحكي قصة شاب صغير يعاني في حياته مع والده بعد طلاق والديه. المفروض أنه نشوف هذا الفيلم في نوفمبر القادم، وكل أمل أننا أمام قطعة سينمائية إنسانية فاخرة كسابقتها. 많이 놀라셨겠습니다. المخرج الكوري بارك تشان ووك اللي عطانا اولد بوي عام 2003 يرجع هذه السنة بفيلم ويشيل فيه جائزة أفضل مخرج في مهرجان كان بعنوان Decision to Leave. يحكي قصة محقق يقع في حب الأرملة المشتبه بها في جريمة القتل التي يعمل عليها. المفروض نشوفه في نوفمبر وأنا متحمس. واسمحوا لي الحين أغش وأحط فيلم كوري ثاني أنا متحمس أشوفه بعنوان بروكر، بطولة بطل فيلم باراسايت الرهيب سونغ كانغ هو، واللي شال جائزة أفضل ممثل في مهرجان كان عن هذا الفيلم. بروكر حينزل في ديسمبر، وكل الفيلمين الكورية هذه أنا متحمس لها جدا. السينما الكورية يا أخي. You looks paid for the tickets. Not bad, huh? So what do? I sell shit. The success of a luxury cruise mainly depends on you. I don't want to hear anybody saying no. يخت فاخر عليه مجموعة من الأثرياء والمودلز، بلاك كوميدي رهيب، شال سعفة كان هذه السنة لأفضل فيلم بعنوان ترايانجل اوف سادنس. إخراج السويدي روبن أوستلاند، ومن التريلر لو شفت الفيلم هذا حتعرف إنك أمام سينما مجنونة حتعرض في السينمات أكتوبر القادم. رغم إني أنا كنت في مهرجان كان هذه السنة ما شفت ولا واحد من الأفلام الرهيبة هذه، ضيعت وقتي في الأفلام الفرنسية اللي ما فهمت منها ولا شيء. This is really bad. This is really bad. هذه كانت قائمتي لأهم الأفلام اللي متحمس أشوفها نهاية هذه السنة. قل لي أنت إيش أكثر فيلم متحمس تشوفه من القائمة، وإذا كان في أفلام رهيبة ما ذكرناها في القائمة حتنزل هذه السنة اكتب لنا هي في التعليقات. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، لايك لو عجبكم الفيديو، ودايما كونوا في المرس. لا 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 لا